السلام عليكم. المهم رجعت معكم نكمل لكم الدالة ديال 2018 صحيح. وصلنا للسؤال جيم كما الا كنتم متبعين الفيديو اللي سبق. وصلنا لهذا لنتحقق من ان اف لاكس كتساوي هذه. راه شرحتها في الفيديو، شرحت كيفاش وحدنا المقام وخرجات. وصلنا لهاد ليميت ديال اكس موال انفيني ديال اف ل اكس تساوي ليميت ديال اكس ناقص ما لا نهايه ديال الداله اللي كانوا طاولة. مهم انا قلت لكم هاد الطريقه، راه كنت بينت لكم في الفيديو الاخر باللي هذه حدوديه وهذه كنعرفوا بلي كتساوي زيرو عندما تؤول لموال انفيني، وهذه كتساوي زيرو، يعني غتخرج بلس لانفيني زائد زيرو، وهذه غتخرج بلس لانفيني زائد زيرو راه مشى زيرو على زيرو بلس هي بلس لانفيني. هذه غتخرج لك غتخرجها لك دغيا هي بلس لانفيني، ولكن غنخرجها لكم بطريقه اخرى باش تفهموا شحال من طريقه. مهم عقلوا هذه حدوديه بلس لانفيني، هذه عارفين الاكس عندما تؤول موال انفيني ديالها نهايتيه ديالي زيرو، وهذه هي زيرو، وحيت هذه بلس لانفيني على زيرو بلس هي بلس لانفيني. هذه سهله. نعطيكم طريقه اخرى اللي كنا وصلنا ليها. مهم ما كملتهاش في الفيديو الاخر، بقاو معايا قربت الورقه. مهم ها هي كنا وصلنا لهنايا. المهم عاودت ليميت موال انفيني ديال الداله. المهم هنا راه غير بحال عملت هنا واحد على ليكسبونسيال اكس، راه نفس، غير بغيت نخلي كل وحده بوحدها باش تجينا سهله. نتمنى تكونوا كتشوفوا. وصلنا لهذه كل حاجه نخرجوا. هذه كنعرفوا نعلم ان ليميت عندما تؤول اكس موال انفيني ديال ليكسبونسيال زيرو، واحد على زيرو بلس لانفيني. هذه حدوديه بلس لانفيني، حيت هنا او كاري هي راه موان، ولكن مع او كاري راه تولي بلس. فهمتوا؟ هذه نهايه اعتياديه كنعرفوها كتساوي زيرو، ما كاين حتى نقاش. هذه بلس لانفيني زائد زيرو بلس لانفيني فوا بلس لانفيني هي بلس لانفيني. ها هي خرجت. اذا في الامتحان خاصكم تعلوا اي ليميت كديتوها تقادوا التعليل ديالها، حيت الا نقصتوا اي حاجه راه تنقص لكم النقطه، حيت الا ما حطيتيش اليوم داكشي غيقول بحال الا نقلتي ولا شي حاجه. فهمتي؟ يعني اي حاجه عارفه كتبها في الورقه صافي. اذا ليميت بوين في السؤال دال اللي وصلنا ليه دابا قال لك لي بين ان ليميت موال انفيني ديال اف لاكس على اكس كتساوي موال انفيني. لنبين ان، وفي الامتحان حاول اي سؤال تكتبه بحال هكا باش تكون قاده الورقه، باش داك اللي غيصحح ليك تعجبو الكتابه وهذه وما يضيعكش في النقاط. ثم استنتج تأويل هندسي. نبداو على بركة الله. مهم ليميت اكس ناقص موال انفيني ديال اف لي اكس على اكس على اكس كتساوي
اكس تساوي، غنعوضو هاد اف لإكس كاملة الفوق، هي اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونسيال اكس على اكس تساوي ليميت، انا نسيت ليميت موان انفيني اكس موان انفيني، انا ديما تتعاود حتى تصفين ديما تعاود ليميت. نضرب في المقلوب غتولي اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس على اكس فوا هادي راه ليكسبونسيال اكس غلط، اكسبونسيال اكس فوا هاد يعني نضربوها في المقلوب، هادي اكس على واحد غيطلع واحد على اكس، فهمتو؟ هذا هو المقلوب. نكمل في الورقة هادي، ضربنا في المقلوب غتولي ليميت اكس ناقص ما لا نهاية، نجيبو هادو لهنا اكسبونسيال اكس، لا قلتو هادشي ليميت اكس موان انفيني واحد على اكس اكسبونسيال اكس، هادي اكس جبتها لهنا صافي، وهذا نجيبو لهنا، نتمنى تكونوا كتشوفوا اكس ناقص اكس زائد اكس اكسبونسيال اكس. دابا ما درت والو، غير ديت جبت هادو لهنا باش تجيني ساهله ليميت نقادها، فهمتوا؟ يعني هنا ما درت انا والو، هادي راه واحد، جبت هاد اكس الاكسبونسيال اكس في هاد الجهه وديت هادوك لهاد الجهه باش تجيني مقاده الداله. دابا غنقاد هادي ونشوف شحال غتساوي ليا. هادي راه باينه حدوديه، شحال غتخرج بليس لانفيني، راه واخا هنا موال انفيني قالوا لينا موال انفيني ولا هنا او كاري، راه بليس لانفيني كاين ثاني نقاش. هادي راه النهايه اعتياديه هي زيرو، بقاو نعاودو هاد واحد على اكس اكسبونسيال اكس، علاش انا كتبت زيرو ماشي زيرو، هادي عارفينها بلي زيرو، هادي نعلم كاع نكتبها تاني، نعلم ان هادي نهاية اعتيادية اكس اكسبونسي تساوي زيرو، هي هادي، ولكن هنا على واحد على زيرو، واحد على زيرو، وفي النهاية ديال موال انفيني غتخرج موال انفيني. هنايا اشنو دابا شحال غتخرج؟ هنا كاين الضرب بيناتهم بليس لانفيني زائد زيرو بليس لانفيني فوا موال انفيني غتخرج موال انفيني، صافي هيا خرجت. اصلا هما اش قالوا لنا في السؤال لنبين ان هاد ليميت ناقص ما اف دي اكس على اكس كتساوي ناقص ما لا نهايه، وهي اللي خرجت لينا. صافي غتقول هنايا اذا ليميت اكس ناقص ما لا نهايه ديال اف لإكس على اكس كيساوي موال انفيني اللي كانوا باغي. والتأويل الهندسي غتقول التأويل الهندسي سي اف يقبل فرع شلجمي في اتجاه محور راتب. خرجت لي
ما لا نهايه. ملي كتخرج زيرو هي كنقولوا فرع شجري في اتجاه الافاصيل. المهم نقدر ندير لكم فيديو في هذا ديال التأويل الهندسي ديال الفروع الشرجميه. نقدر ندير لكم فيديو نقعد لكم فيه هذوك باش تعرفوا كل حاجه بوحدها. دابا بلا ما نطول عليكم الفيديو غنحبسو، حيت الى طوال الفيديو تاني ما غتستافدوا والو. غندير بارتيات ثالثه كنظن في فيديو اخر، وان شاء الله تفهموا هذا الشرح اللي شرحت. وشكرا.